ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. أبشرك أبشرك، سارة تصلحت لنا حلا اليوم. انت سويتها؟ البيت سعيد والسعودية مبسوطة والكل فرحان ما شاء الله. ها؟ هذا معناته ان رمضان قرب يجي، دام بدأت تدهر. بدت تستانس. ما شاء تقدر في رمضان الحين خلها توقف. انت تاكل قطعناه بالساطوره. ايه مو بعيد عنه. يبغى له شوي ذوق بارد. تو في الفريزر. تو عشان هو ثلجي ثلجي، عشان هذا حلا عودة الصيف. بس والله ساره لذيذ والله لذيذ. انا صلحتها بليش رايك فيه؟ انا اشوف الشكل مبدئيا خيالي. هذا اللي كنت ناشب الطرف تصلحه لي. ايوه هذا هو. صح؟ إيه. ما ادري صراحة. لا هذا كنت صغير كنت اقول طرفه خالتي لطيفة، اقول تكفين ابغى نفس الحلا، قالت لي ابشر. الحين صار 7 سنوات ما الحين عوضتيني انت بعد 7 سنوات. بس 7 سنوات ما صلحته. امانه لذيذ. بالعافية يا عم. انا احب اللي يجي جوا مقرمش كذا. هذا الشعيريه باكستاني. شعيرية. هذا يحب الشعيريه اللي في النص حق شيء شيء خيالي واضح من انا ما شكله. احب الشعيريه. وش اللي في النص حق اسمه. هذا؟ ثبتيه ثبتيه ثبتيه. سنبلكه كافي. اقول سنبلكه. كيكة كيكة هي. ان شاء الله. يلا بسم الله، يلا جرب. امسكي امسكي. لا لا اصبري اصبري شوي. ها؟ يلا عزيزتي كفاية ترى ثاني. ما بعد وصلت معلومة. ملكة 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 يا عمري. ملكة. بالعافية. حلو استمرينا والله. والله حلو. يا عمري. انا احب الشعرية اللي جوا ذي. انت تحبها بعد؟ حبها ورجعه. وش ذا؟ عشان الحلا. ايه صراحة. الحلا من زمان. دق علي تقول لا احد يجيب شيء، قلت والله اسمعي بجيب بس امي مشتهي سمبوسة. تشفى تشفى وين تشفى وين؟ هلا وينه؟ معروف انت ورده صح؟ ايه. وما تقدمين الا الورود صح؟ ايه. اكيد اكيد حلاك بيكون ايش؟ ما حد مدحني زين الا انت. شوف. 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 شيء خيالي واضح من شكلك ملكه. بالعافية. استمرينا والله حلو. انا احب الشعرية. وذي يا الله يا الحيوانه. هذا قاعد يسوي قاعد يحط مزغرط زغرطه. انبح حلقي. عزوز بعد العشرة خالص. حلاي يا زين حلاي. خاينه. بدون حلاك. قدرت فيك. شوف الحلا يلا. تتوقعون وش هو؟ قدرت فيك. سمبوسة عشان رمضان. ها؟ لا والله انا عندي من امي تناغم. انا بصراحة ما عاد راح اتفاعل مع اي حلا. يعني بصراحة ذي الزمن دوار. تفضل ذق تبي تلومني تلومني. السمبوسه ذي لها مناسبة لحالها، تدري ليه؟ وليه؟ دقيت على امي قلت يمه وش في حلا؟ قالت والله ساره مصلحة بس اني مشتهيه سمبوسة. وانا اروح مع شوف لفيت الطاره. بقست العمال دخلت يا صديق شوف كان قدامي line سدحتهم كلهم. اخذت السمبوسه لامي شوف يعني هذه السمبوسه من عرق جبيني. لا لا هذا ابن البرق. ما شاء الله ما شاء الله، هذه شاوت امي يا جل اليوم. جبتها ناس بصعوبة. امي اسمع ها وش هو؟ هلا هلا مو يعني عيالك يبرون فيك. يا بعد قلبي. امين. ان شاء الله يجيبونها لك ان شاء الله. امين جعلهم يبرون فيك امين. الله يجعل عبد العزيز يبر فيك. امين يا رب العالمين. ما شاء الله وش هو؟ الله يعطيك العافية ما قصرت والله، على الاقل شيء احسن من لا شيء، الواحد يحمد الله على الشيء الموجود. الله يعطيكم العافية وما قصرت. ها؟ بالعافية بالعافية. الهمها الهمها. تعطينها طعم كيف؟ اللي يجي بالحواف. إيه. عطني في شيء ثاني طارف. هاك هاك. الله يعافيك. قرمش قرمش. ايش فيك؟ ترى هذه انا مشتيها وصيت امي توصيك. عشان ما ينظلني. تدري هذه وشو؟ هذه بروف رمضان قل لي ترى. كلمة حلوة اسمح لي. وشو؟ قل لي كلمة حلوة. اقول الله يحفظ لك عبد العزيز ويجيب لك اياه بالسلامة. مناسبات والله واجد. العظيم زحام من النعم اللهم لك اللهم لك الحمد. عندنا حفلة اول واحدة انك رجعت بالسلامة حلو؟ ايه يا سلام. والثانية طلع ابو عبد الله بالسلامة. يا سلام. هذه بعدين يعني. وعندنا الصاله. صاله ايه جديدة. عندنا صاله ساره قلبه يوجعها. اوه اربع مناسبات. والخامسة رمضان جاي. ولا في بعد وريما جتنا. وريما جت صح. اي والله يا الله. ست مناسبات. وسماوه. اسماوه. 7 الحين. بنقفل 10. والعيد. والعيد بيجي. ايه. مناسبة واحدة. الله يعين اللي بيشتري منا الكيكه. بيقعد يكتب يكتب يكتب. تقطع جريدة. صك. نكتبها كذا ونعاد نحطها ونعزم اللي نعرفه واللي ما يا نعرفه. سلام مناسبات والله. ذبيحتين وكيكه واهلا رمضان. سحور سحور خلينا ناكل. والله ليلة رمضان خلاص. سحور. عساك صليت الجمعة اليوم؟ اي مصلي الجمعة. صدق والله. اي والله. الامام انا امام، ومعنا اللي جنبنا ذا قاعد اخطب عليهم. ابوي واللي جنبه. بلا خطبت؟ قاعد اخطب على الاثنين، تخيل. ازلك بالله؟ تخيل. انا واقف فوق الكرسي، حلو؟ ايه. السلام عليكم. ماشي في ميكروفون اهم شيء. وعليكم السلام. المهم واقعد اعطيتهم الخطبة الاولى. داخل مجلس. اعطيهم الخطبة الاولى، اعطيهم الخطبة الثانية. واخلص اصلي وامشي واطلع. وش الخطبة كانت عن ايش؟ كانت طول العمر عن العظة والعبرة. والله شارك العظة والعبرة. وين؟ وين تروحون؟ والله رايحين عند الوالد. يلا انتبهوا لانفسكم، حلو؟ يلا. ثاني شيء سبحان الله عمر ما لازم نتنحش منك، اي مكان تجي نروح. اقول لك شيء، وش؟ تخيل امس انتم رحتوا صح؟ ايه. انا رجعت البيت. رجعت البيت احسكم موجودين، مم. ممتاز. رحت المستشفى، مشيت وانتم، فهمت؟ وعلى ذا الحال، يعني احس اني ما تشوفني يوم اقول لك ببتعث. ايه. عندي احسس انا، فهمت؟ عشان كذا قلت بطري الابتعاث يمكن يفهمون، يلزمون علي عمر اقعد. بس مبدئيا يلا يلا يلا. يلا ابزر ابزر. وقف وقف وقف. نشوفك على خير. فمان الله. تعال. مع السلامة. والله كثر بربرته. طولها. ببتعث ومدري ايش بسوي بحط. ببكي شوية متابعين وبعلم. انا اصفق على راسك. اللي يرضيك انا موافق عليه. اذا ما عندك تامين انت بتكلفك قيمة الصلاح. اذا عندك تامين خفف على نفسك. شوف انت اللي يرضيك انا موافق عليه. شوف انت هنطلع من الزحمة ونتكلم برا ولا هنفضل واقفين؟ اللي يرضيك انت انا موافق عليه. اهم حاجة انت مش سليم وانا سليم الحمد لله. فوق الراس. هذا وش على الحماية؟ لا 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 لا، بص بص سواء سواء، بص اهي، لا محتاج حماية ولا بتاع الحماية. انت مشكلة تمشي بدون تامين حبيبي. لا ليه المفروض تامن السيارة ترى. إيش؟ المفروض تامن السيارة. والله اخوك انا يلا جاي من مصر ما اعرف تاميني فين ولا رايح فين، لسه ببدا الحياة. كم لك جاي هنا السعودية؟ بقالي 3 شهور. اول شهر اشتغل الشهر ده يوم واحد بس، فلسه ما اعرفش اي حاجة في اي حاجة. فعشان كده اي حد بيقول لي اعمل اي حاجة بعملها. بس وانا يعني جاي من هنا. تمام. تمكيته. المفروض اوصل 58، انا دلوقتي 57، فاهم؟ معك طلب. معي طلب تمام، فانا لو اتاخرت بيخصم علي 50 ريال حق المشوار، فانا عايز ايه؟ والاصلاح هذا يبغى له 5000 ريال. طيب انا لو بمشيك تعطيني الطلب؟ انا معاك حبيبي، انا معاك حبيبي، انا يا معاك حبيبي يا حبيبي ما صار الا الخير حبيبي والله. وابد. دامك توك جاي السعودية ان شاء الله الامور طيبة. إن شاء الله. والله يستر عليك والله يحفظك يا حبيبي. حبيبي ما يحتاج. الله يسعدك يا حبيبي. انتبه لنفسك وانت في حال السيارة انا كفيل. لا لا ان شاء الله ما صار الا الخير. الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك. ان شاء الله انها دفعت بلاء وخفايف. هذه اتوقع على البيبي. ايش؟ لا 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 لا، ده بص على الحماية على الحماية. حماية. اي عادي عادي. الله يستر الله عليك. يحفظك. انت بتصورني؟ ايه الله يسعدك يا حبيبي الله يحفظك. ان شاء الله دفعت بلاء. ها؟ شوف كيف يرتجف. اشوفه مسكين. رحمته يرتجف رجف. يقول انا ما ادري السيارة على تامين ولا لا. قام يلحس اسمه يلحس ذي. يلحس. ان شاء الله دفعت بلاء. دفعت بلاء. اي هذه في دامها في الحماية امور طيبة. لا لا دام انها بسيطة. اي الحمد لله. انت ما عاد ما تشوف الله يهديك. لا ترى يا حبيبي سيارتي ذي مجنون انت. شايف احنا هذا جاي كذا ما انتبهت اصلا، نتق الاول وراه حسب ساعة. العافية على ذا القهوة والله ما قصرت يا ابو عابد. نفس الحساب. ها؟ حط بطاقتك يجي خلاص. اسالك بالله جت؟ انا اذا شايفك حاط بطاقتك هنا. فدائما اشوف مقاطع، قلت خلني اجرب. عوض خير، عوض خير. توني بشكرك على ذا تعرف انت مكلفة. ادعو لهم باستظهار الغيب ان الله لا يحرمهم ان شاء الله اجر الدعاء، واتمنى ان الله يجعلهم ان شاء الله ما يشوفوا شر. الشر ما يجيك. ومشكورين على اهتمامهم وصلتني اخبارهم. هذا ندل فانه ما يدل على طيبتهم وانهم الله يستاهلون كل خير. ومع اللي جو الله يبيض وجيههم، يعني كلهم ما شاء الله على ما قال عينين في راس. اللي جاء الله يحييه وما قصر، واللي ما جاء معذور، والبعيد مسموح لا يجي ابد، اتصاله وسؤاله. والله ترى بديني غيره انا. ها؟ بديني غيره وبحول مشهور. بحول مشهور. يثبت السبب في الشهرة. عزوز يستاهل، هذا فعل يمناه، فعل يمناه. عمرك طويل يا ابو محمد، والله ما نجي الا من بعدك. تستاهل. الله يرفع قدرك. لا والله ما نتعدى ابو عبد الله. او طالع من فاس كان في عشاء، قلت ما سمي عبد العزيز الا اعزه الله. اي والله سبحان الله. انا لاحظت ترى الاسامي فيها فال، حتى النبي كان يغير بعض اسماء الصحابة اللي فيه مثلا اسم ما هو متناسق مع الفال يغيره. هذه سنة الرسول، اختار الاسماء زينة وتفائل بالخير. عشان تجي الصفات زينة. إيه. هذا عبد الله الدوسري بعد ان شاء الله بسنة عبد العزيز. يلا حي، ايش اخبارك؟ طيب؟ عليك وان شاء الله على اخوي بعد. الله أخوي يطول عبد عمرك العزيز. يا بعد راسي، الله يا يخلي لك طول عمرك. وياك إن شاء طبعا الله. هذا عبد الله الدوسري هذا تدري ان عمر يوم قلنا بنجلس هنا قال لا انا اللي بروح. خلاص يعني خطط في التعيين، يبي يتعين عندهم. صاروا علاقات. عجب الوضع. صاروا اللي في الاستقبال اخويا، العصير اخويا، وموضوع الزيارة مسهلين له. يعني عنده الان في اي عنده علاقات وزمه، يقول موضوع حقه حتى صح راعي القهوة الحين يقول لا المرة ذي علي وذا المرة عليه. بعذره. اي خلاص. كيف هنا يقول نومه مريحه، سعة صدر. انا الحين اقترح اني بدور لها دكتورة ايه يتزوجها ويداوم وياها. ابى اختار من الدكاترة واحدة، اقول يا عمر توكل على الله. انا يوسف قل له ذا رد فاضي ما عنده شيء، خله يوديها ويجيبها. اي والله. على سنة الله ورسوله، الحمد لله، هذا اهم شيء. ابى ادور اخصائية استفيد منها انا. في البيت. ها؟